انا كده الريسك مقبول عندنا. الريسك مقبول عندنا مثلا وانت بتعمل ريسك اسسمنت، او ريسك اسسمنت بتاعك ما يقلش ما يزيدش عن الاربعة بأي حال من الأحوال. فاكرين دول مخاطر، دول المخاطر. شوفوا الحلول اللي هنحطها. أول واحد اللي بيحدف القلم، دي حلول إدارية. أول واحدة دي بيحدف الراجل بيحدف القلم، ده حلول إدارية. لو ممنوع كذا ويتعرض لعقاب وهكذا. طيب رقم 2 نمنع التحميل الزائد، ممنوع تشيل حاجة تقيلة زي كده، ده منع. رقم 3 راجل مضغوط، والحل ان احنا نقلل المطلوب منه. رقم 4 حاجة اللي على الارض نبدأ نشيلها. طيب رقم 5 الشنطة اللي على الارض انها تعليمات ادارية، ممنوع نقرا واحنا ماشيين، ممنوع تساب على الارض. 6 الكراتين اللي ساندين بيها باب الطوارئ، دي تتشال. الكراتين اللي ساندين بيها باب الطوارئ تتشال. رقم 6 الكراتين اللي ساندين بيها باب الطوارئ هتتشال. رقم 7 نقفل الشباك. طيب عند رقم 7 هنقفل الشباك ده بستارة عشان الشمس ما يجيش على الكمبيوتر. طيب هنخلي يستخدم معدات وقاية شخصية لأنه بيتعامل مع أحبار ومواد. فاكرين الصورة دي؟ الحاجات اللي على الأرض كلها الحاجات اللي على الأرض كلها تشال، ما تتسابش. ماشي، الحاجات اللي على الأرض كلها تتشال ما تتسابش. الحل أي حاجة على الأرض تتشال. رقم 2 دول زوار مع رئيس الشركة. الزوار مع رئيس الشركة بس لازم يلبسوا معدات الوقاية الشخصية، لازم يلبسوا معدات الوقاية الشخصية. رقم 3 ممنوع الأكل تماما، ممنوع الأكل تماما. رقم 4 عارفين بيقول لهم انجز انتوا متأخرين ليه، يبقى تعليمات إدارية. يبقى الحل بلاش الضغط على العمال. يبقى رقم 5 تقليل الحاجة اللي هيشيلها، تعليمات إدارية ان هو كمان ما يخشش في الطريق بتاع الفورك ليفت. بس انت خلاص يقلل الحاجة اللي رافعها الفورك ليفت عشان يبقى شايف. 7 ممنوع يقف كده. 8 ما يدخلش ايده لجوه، دي تعليمات إدارية. دي الحلول بتاعتنا. والله دي حاجة ممتازة جدا، جميل اوي.